الآن إلى شباك التكنولوجيا، وبطل شباكنا اليوم هو الدب توبي، وهي دمية تهدف إلى لفت الانتباه لقضية تلوث الهواء، والذي تسبب في وفاة نحو 9400 شخص كل عام في لندن، بينما تسبب حوادث الطرق في المقابل في وفاة نحو 211 شخصا فقط. سيكون لنا حديث عن توبي والتقنية التي يعمل بها، لكن بعد أن نذهب مع الزميلة سلمى ناصر وتطلعنا أكثر عن تفاصيل هذا الموضوع. العاصمة البريطانية لندن تختنق، تلوث الهواء تجاوز حدود المسموح في هذه المدينة المزدحمة، فجاءت هذه الدمية لجلب انتباه الناس لهذه المشكلة الحقيقية. نصب تذكاري جديد في شوارع لندن المزدحمة. هذا الدب المسمى توكسيك توبي صنع بمساعدة طابعة ثلاثية الأبعاد في نيويورك، يسكن الآن شوارع لندن الأكثر تلوثا، ملقيا الضوء على هذا الخطر القاتل. توكسيك توبي هي دمية آلية متحركة مصنوعة بواسطة طابعة ثلاثية الأبعاد، وهو متصل بتقنية تقوم بقياس نسبة تلوث الهواء في المنطقة الموجود بها، وعندما تصل نسبة التلوث إلى حد خطير يرفع يده إلى فمه ويسعل لينذر المارة بأن الهواء ملوث. توكسيك توبي يتنقل بين شوارع العاصمة يوميا، يبحث عن التلوث في أحياء لندن المختلفة، وكلما لاحظ خطرا يرسل تغريدة إلى النائب المحلي للمنطقة. الدمية تعمل بشكل آلي، وفي كل مرة تكشف عن مستوى عالي من التلوث ترسل تغريدة إلى النائب المحلي ليقوم بشيء حيال هذا الأمر. توكسيك توبي يملك تطبيقا على الهاتف لمتابعة تلوث الهواء في عواصم العالم المختلفة وليس لندن وحدها. تقنية جديدة يهدف مصمموها إلى نقلها إلى مناطق أخرى في العالم، انطلاقا من عاصمة الضباب التي تحارب قاتلا خفيا قتل بسمه أضعاف ما حصدته حوادث السيارات من أرواح. وتنضم إلينا مشاهدينا هنا في الاستوديو الزميلة سلمى ناصر تطلعنا أكثر عن هذا الموضوع. سلمى أهلا بك. أهلا أحمد، مساء النور، أهلا وسهلا. هذه الدمية أو توبي كما هي ملقبة، صحيح. يعني خلينا نسأل في البداية كيف تعمل، كيف تقنية، شو يعني كيف مسوينها، على أي أساس؟ ببساطة مثل ما احنا سبق ذكرنا في التقرير انه هي دمية آلية متحركة، هي الدمية تتنقل من مكان لمكان، طبعا هم بيكون متقنها، ولكن هاي تملك تقنية تسمى بريزوميتر او هي مثل قياس الضغط. صحيح. على هذا بس بتكون حساسة جدا لملوثات الهواء، الأول أكسيد الكربون، ثاني أكسيد النيتروجين، عوادم السيارات. هذا الدب المنطقة الموجود فيها لما ترتفع نسبة الهواء أو نسبة تلوث الهواء إلى حد خطير جدا، هو مصمم بشكل أنه يرفع يده على فمه ويكح عشان يجذب انتباه الناس. أول مرة في المنطقة اللي أنتم فيها تسيرون فيها الآن هي منطقة ملوثة، وبنفس الوقت بيقوم بإرسال تغريدة على حسابي لنائب المنطقة أو لعمدة لندن إنه هذه المنطقة ملوثة. فهذا كان التطبيق أو فكرة التطبيق. طيب هذه فكرة التطبيق، لكن فكرة هذا الدب أو هذا المشروع بشكل عام كيف جاءت وش الهدف، غير أنه موضوع أيضا يمكن التركيز ولو بشكل ما على موضوع أيضا تلوث الهواء؟ هي كانت الفكرة الأساسية التركيز على تلوث الهواء، خصوصا أنه صاحب الفكرة الشاب اللي احنا التقينا فيه اسمه جيمس، هو يعاني من أزمة، عنده أزمة ربو، بيشتغل في منطقة في وسط لندن بريكستون. هاي المنطقة تعتبر واحدة من أكثر الشوارع في لندن تلوثا، واحد من بين 10 مناطق ملوثة في لندن أكثر تلوث. فهو بيصير بالشارع لاحظ أنه في اختلاف في صحته، أنه بيصير عنده الأزمة، بيصير هو ماشي بالشارع، فانتبه أنه هاي المنطقة مناطق ملوثة. ولكن مشكلة تلوث الهواء هو بسموه السايلنت كيلر، هو صامت، القاتل الخفي أو القاتل الصامت، مقارنة بحوادث السيارات. أنت لما تصير عندك حادث سيارة بتشوف مين قتلك. صحيح. بس تلوث الهواء هو قاتل خفي، فيحاولوا انهم يجيبوا فكره انه تكون مقبوله للناس ومرئيه، الناس تنتبه انه التلوث فعلا موجود في المنطقه. يعني حتى بالضبط. لموضوع يمكن كما ذكرتي موضوع الاطفال، لانه كان هناك يمكن دراسه عدت في بريطانيا استنتجوا بانه عوادم السيارات تؤثر بشكل كبير على موضوع الازمه، ازمه يعني حتى ازمه الربو عندهم مشكله في بريطانيا يعانون منها، وحتى الطلاب المدارس يعني او حتى الاطفال الصغار.
صحيح، وخصوصا انه كمان هو كان ضمن حمله عالميه ضد التلوث او مكافحه التلوث، خصوصا انه في منظمه الصحه العالميه اطلقت من فتره قريبه جدا تقرير بتقول انه اكثر من 600 الف طفل يتاثرون بشكل مباشر ويموتون بسبب تلوث الهواء. 90% من الناس حول العالم يستنشقون هواء ملوثا. طبعا تلوث الهواء هو فعلا جدا خطر على صحه الانسان، يسبب ازمات ويسبب حتى موت بشكل مباشر. فكانت فكرتهم انه يجذبوا انتباه الناس انه هاي فعلا المشكله فعلا موجوده ولازم يوجد لها حل. صحيح، وهي أيضا يمكن مشكلة تعاني منها العديد من دول أوروبا. صحيح. وكان هناك بعض الخطط لمواجهة هذا الموضوع سنحكي عليها، لكن خلينا نتحدث عن موضوع عمل توبي كيف بيعمل. وشفنا تطبيق عن طريق الموبايل. صحيح. ويمكن بإرسال تغريدات أو حتى إرسال رسائل إلى المسؤولين لمحاولة تجنب هذا الموضوع أو محاولة تجنب يمكن المكان أنه ملوث. كيف بتصير هي بتجمع الفكرة؟ شقين، انه اول ما يلحظ هذا الدب تلوث المنطقه الموجود فيها، طبعا بيرسل هو تويت اوتوماتيكي من حسابه على تويتر لعمده المنطقه، لعمده لندن ولا النائب المحلي في هذه المنطقه، انه هذه المنطقه هي منطقه ملوثه. احنا في الساعه 10 صباحا لاحظنا نسبه تلوث بهذا القدر، رجاء العمل او ايجاد حل لهذه المشكله. غير هيك بيجي معه تطبيق على الهاتف. طبعا هذا التطبيق اذا انت نزلته على تليفونك، انا نزلته على تليفوني، بقول لك انه في منطقتك هلا في الساعه اللي انت موجود فيها نسبه تلوث، مثلا انه نسبه التلوث موجوده ولكن ليست خطره جدا. واحيانا مثلا في ساعات متاخره بعطيك اشعار انه نسبه التلوث هلا مرتفعه جدا وملحوظه. بننصحك اذا مثلا انت بدك تقوم بتمرين معينه خارج المنزل، الرجاء تاجيلها لوقت اخر حتى تتحسن حاله الجو. اذا اطفالك في المدرسه، انه بعد المدرسه انه ما يخليهم يطلعوا برا البيت، يذهبوا الى المنزل مباشره. اذا في فعاليات خارج المنزل يتم تاجيلها. وانت فيك تدخل على اي منطقه في العالم تحط العنوان تبعها، بيعطيك مباشره حاله تلوث الهواء في هذه المنطقه. فهذا كان من انواع التطبيقات. حتى عرضنا تقرير يمكن من فتره سابقه في شبابيك ايضا بانه باريس من احد يمكن صحيح. المدن العالميه اللي فيها نسبه تلوث كبيره حتى من ناحيه الهواء. لكن هذا موضوع يمكن من محاسن انه الواحد يسكن برية المدن الكبيره، خاصه برية لندن. طيب، ردود الفعل من الحكومه البريطانيه، وسمعنا خلال الفتره الماضيه، ومش خلال مش سمعنا، كان هناك تطبيق لموضوع يمكن اللو ايميشن اللي هي المناطق فيها تلوث الانبعاثات الغاز وفرض بعض الضرائب، وهناك خطة يمكن 20 أو 40 أو 2050 تحدثوا عن يعني هذه الفترة بأن ستكون جميع السيارات هي إلكترونية. شو الردود وشو الخطط ايضا فعلا كما في هذا المجال؟ مضبوط، هذا الكلام حقيقي جدا. في بريطانيا منطقه وسط لندن هلا يتم حد السيارات الديزل ان تدخلها لازم تدفع ضريبه معينه لدخول هذه المنطقه لانها منطقه مزدحمه جدا. ولكن بالنسبه لهذا التطبيق، جيمس حكى انه الناس البلديات تفاعلت معهم بشكل مباشر وبشكل ايجابي جدا، وكانت تطلب منهم انهم يتواجدوا في المناطق اللي فيها مدارس اطفال لايجاد نسبه التلوث الهواء في هذه المناطق، لان وجدوا اكثر من 250 منطقة في وسط لندن هي مدارس ابتدائية للأطفال، وهي المنطقة تعتبر أحد أكثر مناطق تلوثا في لندن. فكان في تفاعل إيجابي من الحكومة. غير هيك في عنا منطقة ماربن ستيشن برضو في وسط لندن، هذه تعتبر للأسف أكثر بقعة ملوثة في أوروبا كلها وليس فقط لندن. أوروبا. يس. فهذه المنطقة صحيح، في هذه المنطقة الحكومة هلا حطت فلاتر في محطة القطارات عشان يتم تصفية الهواء في المحطة وخارجها، خصوصا إنه القطارات هناك للأسف تستخدم الديزل، وهذا الديزل عوادم الديزل هي اللي تسبب كل هذه الملوثات. غير هيك لندن أحد أهم الأسباب اللي تسبب هذا التلوث هي مطار هيثرو، المطارات الأخرى، كل عوادم الطائرات كانت أحد مسببات التلوث. وشفنا حلقة سابقة بشبابيك في ساوثهامبتون عم يعملوا باص، هذا الباص بيكون بتصفية الهواء، جمع الهواء الملوث، بيكون بتنقية ودخل الركاب الباص هواء ستخرج مرة أخرى للشارع كهواء نقي. ففي خطوات هل جادة. كان هناك حديث سلمى عن الموضوع بأنه ستتم توسعة المشروع؟ لأنه تحدثوا منذ فترة على موضوع بأنه انبعاثات الغاز كما تحدثنا صحيح. عن موضوع الديزل بأنها حاليا ستشمل لندن أو مركز المدينة صحيح. ومن ثم ستتوسع على مدى 3 سنوات صحيح. ومنها إلى مدن أخرى في بريطانيا. بالنسبة للتوكسيك توبي، هو هلأ فيه دب واحد تنقل تقريبا على 20 منطقة ملوثة في لندن. الهدف ولكن من هون لآخر السنة المصممين حيعملوا منه 100 نسخة تضع في عواصم أخرى، حتى في مناطق أخرى في بريطانيا مثل مانشستر ومناطق أخرى غيرها.
ومناطق أخرى غيرها كمان ممكن تروح على نيويورك وباريس وواشنطن، العواصم اللي ممكن تكون ملوثة أكثر. على كل شكرا جزيلا لك، وإن شاء الله يكون كل هواءنا نظيف. سلمى، في عنا يمكن كمان خبرين بنخليهم للأسبوع الجاي. ما عاد في وقت. شكرا جزيلا لك يا سلمى ناصر طبعا على كل هذه المعلومات.